في هذا الفيديو غادي نهضر لكم على النقاط المهمه ديال واحد الكتاب سميتو لوطو ديفونس انتيليكتويال، اي كيفاش دير حاجز ما بين دماغك وداكشي اللي كتقرا. يلا بدينا. انستغرام، فيسبوك، تويتر، لي ميديا، واتساب، الناس كيصيفطوا لك تصاور، لي فيديو، الغرق ديال لي زانفورماسيون. ولينا عايشين في واحد العالم ما عارفين شنو هو اللي صحيح شنو هو اللي غلط، شنو اللي خاصك تسيق وشنو اللي ما خاصكش تسيق. غنحاول نوصل لكم بعض المبادئ باش تولي تعرف شنو اللي اشاعه من شنو اللي هضره خاويه وشنو اللي صحيح. غادي نبداو دقه دقه. لي ميديا شحال هادي كانوا هما الاخبار، دابا رجع بزاف ديال الانواع ديال لي ميديا. كاين لي ميديا سيانتيفيك، كاين لي بوز، كاين لي كوميك، كاين سبورتيف، كاين مختصين في الاشاعات. الا كنا عارفين لي ميديا ديال العالم كامل الاختصاص ديالهم اسهل علينا القضيه، وغادي نبداو نصنفوا داك لانفورماسيون اوتوماتيكمون، نعرفوها واش صحيحه ولا غلطه واين اتجاه واخد. ولكن حنا دابا راه ما عارفينش هادشي، ولكن من حقنا نعرفو. اصبر نقول لكم منين جا هاد التخرويط كامل. هادشي وقع في الميريكان في الحرب العالميه الاولى. كانوا الاغلبيه ديال الناس ميريكانيين ضد هاد الحرب وسلميين. جا الرئيس ديال الميريكان توماس ويلسون نظم واحد الحمله اعلاميه سميتها لا كوميسيون كريل على اسم لو جورناليست اللي كان مكلف بها جورج كريل، وحاول انه بالبرنامج ديالو ينقل واحد لا بروباغوند وانفلونسي الشعب الامريكاني انه يغير الراي ديالو. المهم كثروا من الاشهارات التحسيسيه والافلام ولي زارتيكل على الجهد باش ينجحوا هذه العمليه، وبالتالي كلشي رجع كيساند هذه الحرب. ومن تما بداو يتصنعوا لي زانسترومون دو بروباغوند دي ديموكراسي، او بالدارجه كيفاش يلعبوا بينا كيف ما بغاو غير بالفن. اذا لي ميديا ما كاينش غير اختصاص ديالهم، كاين حتى الميول السياسي ديالهم. كاين اللي مع لا دغوات، اللي مع لا غوش، كاين لي ميديا بريفي اللي خدامين مع الناس اللي عندهم الفلوس. دونك خاصنا نحضروا راسنا مزيان من هاد لي بارامتر كاملين. اول نقطه، ما نكونوش منفتحين على اي معلومه وصلاتنا. خاصنا نشكو في ديك لانفورماسيون منين جاتنا ونعرفوا منين جات، باش نعرفوا نفرقوا ما بين حاجه اوتيل من حاجه غير تافهه. لان الا ما كنتيش كتفلتري غادي تدوخ، لانك ما تبقاش تعرف الحاجه الصحيحه من الغلط. فاش توصل لك لانفورماسيون خاصك تشوف لا سورس ديالها، شكون اللي كتب داك الشيء في اينا دات و اينا كونتكست. بحال دابا كتكون شي مظاهره سلميه والناس كيبقاو يبارطاجيو في البوليس كيضربوا الناس، الوغ داك الشيء كامل ديبلاسي، حيت داك لي فيديو كانوا في كونتكست مختلف ودات قديمه ولا علاقه لها مع لو تيتر ديال لا فيديو. واصلا هذاك اللي نشر داك الفيديو داير باج انستغرام وغير مطلعها على الشعب وصافي. دونك فيريفي مزيان داك لانفورماسيون، وديما قلب انت من جهتك باش تعرف منين داك لانفورماسيون جايه. راه جوجل فيه لا بوسيبيليتي انك تقلب على التصويره ولا على الفيديو وتعرف لو كونتكست كامل منين جاي ديال ديك التصويره ولا ديك لا فيديو، كتعرف لا دات والتاريخ ولا سورس وداكشي كامل، وشكون هما لي سيت اللي بارطاجاو ديك التصويره ولا ديك لا فيديو. فاش توصل لك لانفورماسيون قرا مزيان شنو مكتوب، لان الكلمات مهمه بزاف. ما تقولش يمكن فهمت، حيت كاين بزاف ديال الطرق باش يتقلبوا على الناس غير بكلمات ما مفهوماش. كاين لي ديسكور اللي كيكونوا غامضين وكتحاول تيدونتيفي فيه غير شي حاجه فهمتيها غير شي شويه باش تقول راني يمكن فهمت. وحدي راسك من هاد لي ديسكور، لان اغلبيه الاوقات لو تيتر ديالهم كيكون غادي في نفس المنظور السياسي ولا الديني ولا الثقافي ديالك، وخصك حتى هما تفيريفيهم. كاينه واحد الطريقه واحده اخرى اللي كتسمى لو فو ديليم، اللي هو كيحطوك ما بين جوج ديال الاختيارات اللي هما باغيين يحطوك فيهم. مثلا فاش كنسمعوا الحل اللي عندنا هو نقصوا من لي ديبونس بوبليك ولا ليكونومي غادي طيح، ما كيعطيوكش اختيار واحد اخر. وكاين لي ديسكور اللي كيجيب لنا الله عامر وفيه كونتوني مزيان ولكن هو من الداخل خاوي، بحال الاغلبيه ديال لي بوبليسيتي كيبقاو كيبيعوا لنا دي كونتوني اللي كيجيب لنا الله داكشي مزيان ولكن داكشي غير تخربيق. وكاين لي ديسكور اللي كيجيو لنا زعما ما عند علماء واخا ما كنفهموهمش مزيان كنبارطاجيوهم. بحال واحد الميدسان في امريكان سميتو فوكس كان دار واحد البريزونطاسيون عامره بلي مو فاغ ولي ريفيرونس ما كاينينش والناس عجبهم داكشي. دونك واخا تجيك واحد لانفورماسيون عنده واحد عارف داك الدومين ديالو، حاول ديما انك تفهم داكشي بعدا اللي بغا يقول وعاد تبحث فيه من جهتك. وإلا بغيتي تبارطاجيه انت حاول تسامبليفيه ما امكن باش الناس ما يمشيوش غالطين، وحاول دوموندي الفيدباك ديالهم باش تشوف شنو كيظنوا. وكاين واحد النقطه مهمه حتى هي اللي خاصنا نردو منها البال حتى هي لي نوسيون ماتيماتيك.
مثلا فاش كيقول لك الدوله غادي توفر 50 مليون ديال الدرهم على مدى 10 سنين باش تعاون الناس اللي خدامين في السيكتور بوبليك. زعما داك 50 مليون غادي تقسمها على 10 سنين. فاش كتقسمها على 10 سنين شنو كتجيك 5 المليون في العام. ولا قسمتيها على الا خدينا غير 100 الف واحد في السيكتور بوبليك غادي تجي تقريبا واحد 50 درهم اللي هي حتى شي حاجه. دونك ديما ديك لي شيفر الكبار نحاولوا نصغروهم ونحاولوا نشوفوا داك القيمه شحال كتسوى دابا، لان لي ميديا ديما كيبينوا لك بان المستقبل غادي يكون حسان. هاد ليكزومبل اللي عطيتكم ماشي حقيقه، ولكن هي باش نبسط لكم ونوصل لكم الفكره. انا نعطيكم دابا واحد ليكزومبل اللي هو حقيقي. في فرنسا كنا كنسمعوا بداك لي جيلي جون، والدوله زعما باش تسكتهم قالت لهم غادي نوفر لهم 17 مليار الاورو، اللي هي الا فرقناها على عدد ديال لي جيلي جون على عدد الناس اللي محتاجين غادي تجي واحد تقريبا واحد 50 اورو غادي تزاد لهم في الشهر، اللي هي ما غاديش تبدل لهم الحاله المعيشيه ديالهم. سورتو داك 50 اورو راه ماشي شي حاجه بزاف في فرنسا. دونك ريزومي ديال هادشي كامل، فاش تجيكم شي انفورماسيون سولوا شكون من هاد لانفورماسيون، شوفوا في اينا وقت كانت هاد لانفورماسيون، في اينا زمان كانت، وشنو فهمتي منها. ماشي حيت قريتي شي حاجه في ان ارتيكل ولا في شي بلاصه راه اوتوماتيكمون فري. الا استفدتي من هاد لا فيديو بارطاجيها مع صحابك باش حتى هما يستافدوا.